السلام عليكم متابعين، كدايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ بغيت نشكركم على 41 abonnés. وفي هذا الفيديو بغيت ندير لكم طريقه زيادة المتابعين من التليفون، يعني دير طريقه باش تزيد المتابعين ديالك، يعني ما كاينه لا application لا والو، كاينه طريقه. يلا نبداو على بركة الله. وقبل ما نبداو الفيديو نقول لكم ديروا like والاشتراك، ما تنسوهمش، وبالطبع الضغط على الجرس باش ما يفوتكمش اي جديد. نبداو على بركة الله. في الاول ضروري يكون عندك شي application، يعني الا كنتي كيف حالي كتصور بحال هكا الشاشة ديال الهاتف ديالك، يعني ضروري غتحتاج Mobizen، enregistrement d'écran بحال هكا. ولكن الا كان عندك بحال هكا عادي، يعني غتبين وجهك ولا شي حاجه، خاص زعما كاميرا عادية بحال هادي، كاميرا عاديه. وضروري ضروري استوديو يوتيوب، هذا هو الضروري، استوديو يوتيوب، يعني كتراقب المعلومات ديالك وداك الشيء. المهم، وثاني حاجة اللي خاصها ضرورية تكون ان يكون عندك deux comptes، يعني واحد غيكون فيه القناة ديالك والاخر غيكون سند للقناة ديالك. يعني انت اول ما كتنزل فيديو كتمشي تدخل ال compte الاخر، كدير تعليق و like وفحال هكا. انا عندي deux comptes حتى انا، واحد كيدعم الاخر. بلاتي، هذه هي القناة ديالي انا دابا، انا داخله لها من ال compte الثاني، مدخلاش ليها من ال compte العادي. كما كتشوفوا ان الحاجات اللي يطلعوا لي بزاف هو القران. كتشوفوا هنايا هذه ديال هانتوما شوف، ديال عيد الاضحى. ما جابتش بزاف، جابت غير 4 vues، ولكن القرآن شحال جاب؟ 392. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. و les likes جابت 76، يعني طلعت لي في les likes وفي les vues، ولكن اللي جابت اكثر منها في les likes، يعني في les vues، كانت هذيك قصة. هاد القصة جابت 836، ولكن ما جابتش les likes بزاف، جابت غير 22 like. يعني تشوفوا الفيديوهات غتلقاو اي فيديو انا مصيفطاه دايرة فيه ال like من القناة الاخرى. هاد القناة راه مليحة فيها انا والو، زعما القناة اللي داخله منها دابا كاع الفيديوهات ديالي. خليها please. كندخل وكندير like حتى من les commentaires ديال ال community، فيديوهات دابا هادو حتى هما ضروري ما تلقاوني دايرة ال like راسي. ارجع لكم بعد دقيقة ملي ندخل ال compte الاخر، يلا تسناوني. انا دابا دخلت ال compte الاخر، دابا هذا ال compte ديالي. فاش كتعرفوا ال compte، يعني انا ما عنديش هنايا abonnés ولا سميتو، زعما ما يمكنش ليا نتابونا مع راسي من نفس ال compte. كما تشوفوا انا عندي 41 abonnés و 44 فيديو. كنشكركم على 41 abonnés. هلك انا القناة ديالي خاص نتوما الا كان عندكم زعما كان عندكم محتوى واحد خاصكم تبقاو غاديين على داك المحتوى. انا القناة ديالي كيف ما كتشوفوها من سميتها قناة متنوعة، يعني القناة ديالي ما عندهاش شي محتوى خاص. يعني ها نتوما تشوفوا في ال bio قناة متنوعة تقدم معلومات مختلفة، description. يا بعد ما ولا bio كما كتشوفوا حنا كنقدموا معلومات مختلفة، يعني ما كنبقاوش في حاجة واحدة. يعني هالقصة التخفيضات ديال اواني شعيب، تخفيض العروض ديال البيم، يعني طريقه كتابه انشاء بالفرنسيه، كتابه الامنيات، يعني الغاز. يعني ما كايناش شي حاجة اللي حنايا مضبطين فيها ضروري، يعني ماشي كنديروا الغاز مثلا الغاز ديما، زعما كنديروا الفرنسية كنبقاو غاديين على الفرنسية، يعني عندنا هكا وهكا. دابا غنشرح لكم شنو اهمية هذا استوديو. الاستوديو عنده اهمية كبيرة حتى هو، ميمكنش لك تستغنى عليها، ميمكنش لك تستغنى عليها. يعني هانتوما شوف، ميمكنش لك تستغنى عليها. يمكن لك تبدل التصاور مثلا ديال المقدمة بحال هكا. هانتوما مثلا عندكم قناة كتشوفوا الناس بحال هكا. بلاتي انا نعطيكم مثال بواحد القناة عزيزه عليا. نسرين شو، ها هاد القناة عزيزه عليا. مثلا كنت كتدخل كتشوف كتقول كيفاش دايرة هاد التصويره، مثلا هي مسجله غير دور واحد، هي بوحدها اللي كتصور، كيفاش هي مسجله في التصويره، مسجله راسها والولد. يعني ملي كتشوف انت غير هذيك التصويره من سميتو كيجيب لك واحد الانجذاب، كتبغي تشوف الفيديو. يعني كتجذبك هذيك التصويره، كتشوف التصويره من الاول كتجذبك، يعني كتبغي تشوف وتزيد تتفرج في هذيك القناة. كيف ما كتشوفوا ان بعض الفيديوهات انا درت لهم هذيك الطريقة، انا ما كنتش عارفه في الاول، كان فيديوهات ديالي عشوائيين، ولكن ملي عرفتها وليت كندير بحال هكا. كما كتشوفوا هي حل مشكلة الذاكرة الممتلئه، لن تستطيع حل لغز واحد، طريقه كتابه انجاء باحترافيه en français، جميع عروض بيم لهذا الاسبوع. يعني كتلقى دير في الواجهة، يعني تقدر دير غير تصويره عادية غير كحلة، تقدر تكون غير كحلة وعادي دير les emojis وداكشي، وغادي تعطي واحد المنظر، يعني غتجذب الانسان باش يتفرج. ثالث حاجة خص يكونوا عندك هاشتاغ، هاد الهاشتاغ اللي كيعطيو انجذاب الناس. كيفاش هاشتاغ؟ بحال هادو، هذا دابا هاشتاغ عيد، هاشتاغ اضحية، هاشتاغ مبارك، هاشتاغ سعيدة، hashtag short. هادو مثلا انت عيد، مثلا عيد داخله فيه شي 12 مليون ناس مفرجين في هذيك ديال العيد، لايحين فيديوهات بزاف. انت كتدخل هذاك الهاشتاغ حتى كتلوح الفيديوهات ديالك، يقدر بنادم كيشوف غير فيديو اخر ياك، وكيضغط على الهاشتاغ ديالو حتى كيطلع الفيديوهات وكيلقى الفيديو ديالك وكيتفرج فيه. يعني فحال هكا الهاشتاغ تا هو كيكون شي اهمية كبيرة. وثالث حاجة خصك تخلي التفعيل ديال les commentaires، حيت بزاف ديال الناس كيكونوا باغيين ال commentaire وداكشي. واحد الحاجة كيديروها بزاف ديال الناس، كيديروا consensus pour enfants. ملي كيديروا consensus pour enfants يعني كيتحيد ديك ديال ال commentaire، يعني ما كيخليوكش دير commentaire. فيديوهات اللي تلقاهم طالعين. وثانيا كتراقب حتى المعلومات ديالك بحال هكا، كتشوف ان 41 باقي 1000 باش ندير بحال هكا، باغي دير live. يعني شنو هما المعدات اللي خاصك يكونوا عندك؟ خاص تكون عندك 1000 abonnés، حنا باقي عندنا يلا 41، يا ربي تلحقنا عليها. ها المجموع ديال الفيديوهات، يعني خاص تكون غير عام الاخر، العام الاخر هي 365 jours الاخرى derniers jours. خاص كيجمعوا لك المجموع ديال الفيديوهات ديالك. حنا باقي ما مكملينش العام. هنا شحال من K كيديروا لك غير 90 derniers jours، يعني 90 الاخرى. اما حنا راه عندنا اكثر، عندنا 2046 مشاهده. باش وريتكم ال bio راه كانت مكتوبة لتحت، هانتو 1700 وشي حاجة K، زعما 1000 ديال les vidéos shorts publiés، خص تكون 10 المليون. هاد ال étape الثانية حنايا راه دايرين داكشي ديال règlement، respecter le règlement de communauté داكشي، passer phase d'examen de la chaîne. يعني هاد جوج الاخرين دايرينهم، بقاو لينا نكملو غير هادي ونكونو كملنا سميتو. يعني كتكون عندها اهمية كبيرة. كيكون عنده اهمية كبيرة كما كتشوفوها هما. وتقدر تدخل هادشي مثلا في اش كيقولوا لي في اليوتيوب، ولكن ما غتلقاش بحال هكا les détails بالضبط. كتشوفوا هما les détails. ها انتم 22 abonnés في 28 derniers jours، يعني les abonnés بداو كيتزادوا ملي درت هاد الطريقه. يعني 28 derniers jours راه كانت فيها 1718 vues. بلاتي رجعت لكم الخوت. اذا نقول لكم ان ثالث حاجة خاصها تكون هي تكون ليه شي حاجة اللي غتجذب المتابعين، بحال مثلا القران. ما يمكنش شي مسلم انه يتجاهل القران، يعني ما يمكنش شي مسلم يتجاهل القران، يعني غيلقى القران غيبقى تيتصنت ليه كامل وهذا غي يشوف الفيديو الاخر. يعني انت ركز على الفيديوهات les shorts، حيت هما اللي رائجين دابا. يعني شي واحد غيكون كيطلع ليه الفيديو على غفله، يعني ماشي انت اللي كتبقى تختار الفيديو اللي غتدخل ليه، يعني هذاك غير فيديو كيطلع لك. انت ما يمكنش لك تجاهل القران. ومثلا كتبان لك شي كتبه كيعطيك اجتذاب، كتبغي تقراها، تبغي تشوف شنو مكتوب تما، شنو يعني حتى هي كتجذب les vues. انا اللي جذب ليا les vues القران وسميتو والحكاية القصه. وثالث حاجة يمكن رابع حاجة يمكن لك تاخذ الفيديو ديال الاجانب وتحيد لهم العلامة المائية من تيك توك، يعني تاخذ غير le lien ونوريكم الطريقة كيفاش. مثلا انت تاخذ le lien، بلاتي ندخل كروم، بحال هكا. ندخل الكروم غنكتب سنابتيك بلاتي snaptik.com. اللي بغى هذيك اش كيقولوا ليها ال application سميتها سنابتيك، كتدخل ال Play Store وتكتب سنابتيك وغادي يطلع لك. هنا كدير اولا كتمشي الفيديو كتدير ليه copier، كدير ال copier، كدير بحال partager وكدير copier le lien، كتجي تكتب le lien هنايا، كتشورك على donner، كيطلعوا لك واحد الشاشة كيبينوا لك التصويره ديال الفيديو ياك، وكيعطوك خيارات. انت خصك دير الخيار الثاني، غتلقاها مكتوبة donner وحداها جوج، هي اللي كتورك عليها. بحال اللي درت انا الفيديو، انا نوريه لكم الفيديو كنت دايرها لي، هو ديال Animal for Kids، داك راه خدتو من تيك توك، هذا خدتو من تيك توك. يعني ما دارش بزاف ديال les likes ديال سميتو، ولكن بعدا هاتوني شوفوا السنة ديالي هي القناة الثانية، يعني كندخل كنكتب بعض les commentaires لراسي من هذيك القناة، يعني فحال كتكون فحال بعض المرات اللي ما كيجوش عندي les vues بزاف، على الاقل كتكون واحد vue ضامناها ولا جوج vues كتكون مضمونه déjà، يعني ميمكنش نجيب قل منها. شي لا ما نجحتش لك هاد الطرق غير حيد l'abonné ديالك من عندي. هاد الطرق راه غيجيوك ساهلين. وعاوتاني communauté حتى هي خصك تكون طالع فيها بحال هكا، تلوح شي فيديو شي حاجة اللي غادي تجذب الناس. ما هو النبي الذي ما زال حيا حتى الان، يعني شي حاجة اللي غتجذب الناس، هما ما عارفين شكون هو النبي. نتوما 5 votes بعدا ماشي فحال شي حاجة مهم، بعدا ماشي. هانتوما التحدي بين الرجال والنساء ماذا تفضلون؟ كاينين 4 votes، الرجال والنساء، ولكن كيفضلوا النساء اكثر. دابا الرجال اللي كيتفرجوا فينا تا هما يمشيو يوركوا على الرجال. يعني كتلقى باش تعمر les vidéos ديالك خصك شي حاجة اللي غتجذب. عاوتاني هذا دعاء لاصحاب البكالوريا طلع ليا 253 vues، هانتوما شوفوا. يا رب يا رب ارزق ورقتي يا رب ومصحح ما يشوفش عيوب، يشوف كل ما هو صح فيها. يعني طلعت 19 like. لك بحال هكا، كيطلعوا لك بزاف بزاف. نتوما شوفوا les de rediffusion، يعني البارح كان طالع عندي سميتو، كان طالع داكشي، يعني les vues تزادو داكشي، ولكن اليوم كان داكشي هابط ماشي بزاف. عاوتاني انت لقيتي كتراقب les visions ديالك وفحال هكا وكتعتني بيهم وكتلوح les vidéos بزاف، وشي حاجة اللي كتشوفها طالعه كتبقى تلوح فيها بحال هكا، غيتزادوا لك المتابعين. الا ما نجحوش لك هاد الطرق، حيد les abonnés ديالك من عندي. هانتوما شوف، غير دير l'abonné وجرب شنو قلت لك، ولا ما صدقش لك هادشي بعد غير ساعة ولا ساعتين، الا ما صدقش لك هادشي اللي قلت، حيد l'abonné ديالك من عندي. وهنا غنقول لك الفيديو ديالنا سالا، بسلامه، تبقاو على خير. وقبل ما نسالي الفيديو بالطبع ما تنساوش اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا، وبالطبع زر الجرس حتى لا يفوتكم اي جديد. وبالطبع غادي نخلي لكم الرابط ديال snaptik.com، غنخليه لكم في الوصف، وغنخليه لكم في اول تعليق مثبت. يعني لما فاتتكمش الطريقة حيدوا l'abonné ديالكم من عندي، انا كنقولها لكم وكنعاود نقولها لكم، هاد الطرق نفعوني بزاف. نتوما شفتوا راه وريتكم بعينكم، يعني ما تقولوش كون قلتها لكم غير عادي وما وريتكمش غتقولوا هذه غير كتكذب علينا ولا شي حاجة. وريتكم، يعني غير نتجرب شنو غتخسر، غير جرب وداك الساعة حكم. يلا غنقول لكم بسلامه، وعاوتاني غنعاود نقولها ما تنساوش اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. مع السلامة اخواتي اخواني.